Chers économistes, salam alaikum, marhaba bikoum في la 300 économique. في هذه الحلقة إن شاء الله اللي من خلالها غادي نحاولوا أننا نصحوا واحد l'exercice au niveau ديال le bilan fonctionnel. Ça marche. كيف ما قلت لكم هذا هو l'exercice اللي كنت وعدتكم به au niveau ديال l'épisode اللي من قبل. Ça marche. ديجا راه كتحط لكم في la description. دونك حاولوا أنكم تحتفظوا عليه. par la suite أنايا vers la fin راه غنزيدكم à chaque fois بين نخدموا واحد البيلون يا إما au niveau ديال البيلون فونكسيونيل ولا البيلون فينانسيي ولا حتى بلا ميثود دي راسيو. دونك غنستعملوا لو ميم بيلون. Ça marche. باش تبقى عندنا بحال كنقولوا تفكير واحد في au niveau ديال البيلون يعني ما يتودرش عندنا ليكزيرسيس. par la suite راه من بعد ان شاء الله غادي يكون عندنا على حساب الاقتراحات اللي غتعطيونا يا اما au niveau ديال لاباج فيسبوك ديالنا 300 ايكونوميك ولا au niveau ديال الجروب ولا لي جروب واتساب اكزرسيس وامتحانات اللي غادي نخدموهم ان شاء الله معكم. دونك هذا غيبقى اكزرسيس اللي خاص بانك تفهم لو برينسيپ اون جينيرال. par la suite les exercices اللي انتم وحلتوا فيهم ومحتاجين اننا نعاونكم فيهم bien sûr vous avez le droit انكم دومونديهم au niveau ديال لو جروب ولا au niveau ديال الجيميل ولا au niveau ديال لاباج Facebook. Ça marche. Ce qui est demandé de vous, première des choses, غادي تتبعوا معايا étape par étape. Ça marche. Donc غتاخدوا ورقه وستيلو وكالكولاتريس. Ça marche. ورقه وستيلو وكالكولاتريس. l'exercice bien sûr غتخليوه بين عينيكم. واول حاجه غادي تاخذوها لانني ما غاديش نرجع غادي نعاود نرجع لها مره يعني ما بغيتكمش تلفوا غتحطوها حداكم مره اللي هي هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي غنوريكم دابا. Ça marche. هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير مع الترافاي افير انا بغيتكم تحطوهم عندكم او نيفو ديال الورقه اللي خدامين فيها باش كونسا ملي نكون خدام نقول لكم راه وصلت لوبيراسيون كذا كذا وانتم تعرفوا اشنو لوبيراسيون وتقراوها مزيان قبل ما نبريتيها. Ça marche. لانه غادي نحاول ما نطولش عليكم لانه عارف بان بدا تطول على لي زيتيديون بيان سور غادي يتوتروا في الامتحان ولا في الفيديو. انا غنحاول ما امكن انني نقصر لا فيديو ما امكن ولكن نعطيكم لو ماكسيموم بوسيبل ديال لي زانفورماسيون اللي غادي ينفعوكم او نيفو ديال هاد ليكزيرسيس. دونك على بركه الله اول حاجه غادي نبدا بها هو غادي نقرا لكم هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير غير غادي نقراهم باغ لا سويت راه غادي نشرح لكم كل حاجه شنو كتالي. غنبدا بلوبيراسيون نيميرو 1. Il y a fait des informations complémentaires. Une machine contractée avec contrat de bail en 2010 par intermédiation de la Banque Populaire sur une durée de 10 ans coûte 300 000 dirhams. Une valeur résiduelle est de 20 000 dirhams. Ça marche? Une créance client est étalée sur 16 mois d'un montant de 15 000 dirhams. Ça marche? Opération 3. Monsieur Hamdan a déclaré faillite de son entreprise. Une créance de 2500 dirhams est devenue irrécouvrable. Ça marche? Quatrièmement, une demande pour retarder le délai de notre dette envers nos fournisseurs. Ça marche? Fournisseur numéro 1 a un montant de 7500 dirhams sur une durée de 15 mois. Ça marche? Fournisseur numéro 2, acceptation de non-remboursement de 1000 dirhams restantes. Ça marche? L'opération les écarts de conversion actifs ne sont pas couverts par provision. Ça marche? اول حاجه اللي بغيتكم انكم تردوا ليها البال هو انه ليكزيرسيس اللي انا بغيت نخدم فيه سي ليكزيرسيس ديال 2012. Ça marche? غادي نخدموا على 2012. Je pense que je l'ai mentionné هنا. Non, c'est pas mentionné mais bon انا غادي نخدم على 2012 عقلوا معايا فاهمين. دونك غتكتبوها تما. Ça marche, غنكتبوا 2012. Ce qui est demandé de nous, c'est d'établir le bilan fonctionnel de l'entreprise. Par la suite, de dresser le bilan condensé tout en mis en évidence les parts de masse. Et bien sûr, à la fin, on va calculer ce qu'on appelle le fonds de roulement et le besoin de fonds de roulement et la trésorerie nette. في l'épisode اللي من قبل أنا قلت لكم باش أنكم تدوزوا من un bilan comptable بحال هذا vers un bilan اللي هو fonctionnel خاصنا واحد القنطره صغيره اللي كتسمى le tableau de redressement et de reclassement ou bien le tableau de retraitement et de reclassement. Donc الخدمه ديالتي انايا c'est de traiter toutes les opérations demandées au niveau du tableau de redressement et de reclassement باش par la suite vers la fin le résultat اللي بتخرج ليا هي اللي بتعطيني ce qu'on appelle le total ou la total ديال البيلان fonctionnel. Donc, بلا ما نطول عليكم, ندوزو directement le tableau de redressement et de reclassement. Donc, هذا هو tableau de redressement et de reclassement, de retraitement et de reclassement نفس السميه بحال. Donc كيف ما قلنا باللي اول حاجه كنحطها هو لي توتال ديال البيلان كونطابل بروت. Ça marche. Donc les montants اللي غادي نمشي نهز ce sont des montants اللي هما
brut. كيفاش غادي نمشي للبيلون كونطابل ديالي au niveau ديال côté actif غنقلب على les montants bruts. Et ce qui concerne le côté passif, قلنا بلي côté passif il est toujours établi en montant net, donc غادي نحط les montants net اللي كاينين. كيفاش غادي تردوا معايا البال عافاكم. دونك اشنو عندي au niveau ديال l'actif immobilisé غنرجع للبيلون ديالي. عندي في l'actif immobilisé un montant de 870 400. 870 400. بالنسبه لي ما عرفتش كيفاش لقينا هاد 870 400 رد معايا البال. دونك هي لا صوم ديال 11440 بلس 762 500 بلس 92 900 بلس 3560. ça marche. Et bien sûr اللي ما عارفش كيفاش لقينا كل وحده في هادو اللي ذكرت بيان سور مثلا الاولى 11440 هي لا صوم ديال الثلاثه اللي تحت منها. سكي كونسيرن 762500 هي لا صوم ديال هاد لي مونطون اللي عندي هنايا. اي سكي كونسيرن 92900 هما لا صوم ديال هاد لي مونطون اللي كاينين هنايا. اي لا ديرنيير بيان سور 3560 هي l'augmentation دي ديت دو فينانسمون هي اللي كاينه au niveau ديال لي كار دو كونفيرسيون اكتيف. دونك توتال d'actifs immobilisés brut est d'un montant de 870 400 ونمشي نحطها au niveau ديال البيلون ديالي 870 400. ça marche. je passe ce qui concerne l'actif circulant. donc غنرجع للبيلون كونطابل ديالي même principe même chose. donc عندي شحال 300950. ça marche 300950. je passe. ce qui concerne trésorerie active bien sûr il y a 52000 درهم 52000 درهم. ça marche. je passe pour le côté passif. ce qui concerne le côté passif غادي نمشي نقلب au niveau ديال الباسيف. دونك كيف ما قلنا في الباسيف عندي جوج ديال لي كوتي كنقسمو على جوج. ça veut dire quoi باللي le financement permanent ديالي une partie منه كتدخل لي كابيتو بروبر و une deuxième partie كتدخل les dettes à long et moyen terme. ça veut dire quoi بلي الفينانسمون بيرمانون ماشي بيرمون كله ديالي. يعني كاينه اون بارتي اللي هي ديالي ça marche انا اللي خديتها انا اللي جبتها النهار الاول. ولكن الا ما كانتش كافياني بيان سور خصني نعاون بحاجه اخرى. والحاجه اللي غنعاود بها هما سو سون دي ديت ا لون تيرم يعني دي ديت اللي كي ديباس ان نو. دونك سي بور سا كنفرق الفينانسمون بيرمانون على جوج. كيفاش غنجي او نيفو ديال البيلون ديالي او نيفو ديال لا بارتي الاولى كنهز لي كابيتو بروبر ça marche. دونك او نيفو ديال كابيتو بروبر غنهز جوج ديال لي مونطون. غنهز كابيتو بروبر الاولى اللي هي لا سوم ديال كابيتال سوسيال بلس الريزيرف ليغال بلس اوتر ريزيرف بلس ريبور ا نوفو بلس ريزولتا نت ça marche. ونزيد عليها les capitaux propres assimilés. ça marche. donc 430000 زائد 10000 ونمشي نحطها au niveau ديال سي بي سي ديالي 430000 زائد 10000 ça va nous donner 440000 dirhams au niveau ديال capitaux propres. باش نخرج dette à long et moyen terme يا اما غنجمع dette de financement plus le provision plus les écarts de conversion passif ولا نشد الفينانسمون بيرمانون التوتال ديالو ونقص منه لي دو مونطون اللي خديت ولا نقص منه التوتال ديال الكابيتو بروبر. دونك اش غادي ندير انايا غادي ندير ساهله يعني 233900 زائد 12000 233900 زائد 12000 ça marche. ça va nous donner 245 900. ça marche. donc par la suite je reviens sur notre exercice. les passifs circulants. donc passifs circulants un total de 254 000 dirhams. وغنجي نحطها كلها au niveau ديال passif circulant 254 000 dirhams. et ce qui concerne le trésorerie passif عندي فيه un montant de 12 000 dirhams 12 000 dirhams. ça marche. دونك هنا انا حطيت لي توتو كونطابل ديالي ولكن باقي عندي واحد اشكال اللي هو اللي هو الا جيت نحسب les 3 montants ديال l'actif contre les 4 montants ديال الباسيف غادي نلقى بلي الاكتيف كبر من الباسيف ديالي. اشنو قلت لكم في ليبيزود اللي قبل الحل الوحيد اللي عندك ولا الحل اللي كتوبتي بور لونتربريز باش تلقى ليكيليبر ديالها هو لامورتيسمون. وقلت بلي لامورتيسمون اون ميم طون هو اللي كيرد لي ليكيليبر بور لو بيلون اي اون ميم طون كنعتبرو اون سورت دو فينانسمون دي اوبيراسيون دو لونتربريز. ça marche. مزيان هذه هي اول اوبيراسيون كتبداو بها واخا يقولها البروف واخا ما يقولهاش وغالبا راه ما عمركم غتسمعوها ولا ما عمركم تلقاوها في ليكزارسيس. يعني هذه حفظوها هي والإيموبيليزاسيون اون نون فالور.
ديما هادو كنبداو بهم البيلون ديالي فونكسيونيل ملي نجي للفينونسي غنعطيكم لي زوبيراسيون اللي ديما غتبداو بهم ça marche. Donc ce qui concerne l'amortissement قلنا اش كيطرا ليه كيتزاد كله au niveau ديال الباسيف سيركولون et plus précisément كيتزاد في الكابيتو بروبر ça marche. Donc غادي نمشي نرجع للبيلون ديالي غنجيبو من الكونت اكتيف. اشنو قلت لكم باللي هو l'amortissement provision هو هذا الكونت اللي قدامي. غادي نمشي نهز التوتال ديالو donc 271 440 271450 وغادي ندير لها بلس 271450 صافاش. وهكا هاني لقيت المونطون ولا ليكيليبر. دونك الا جمعت هادو بثلاثه قدام هادو بربعه زائد لامورتيسمون غادي يعطينا ليكيليبر او نيفو ديال البيلون. جو باس pour les mobilisations en non-valeur ولا l'actif fictif عنده نفس التسميه. ça veut dire quoi باللي كاينين دي موبيليزاسيون او نيفو ديال البيلون ما غاديش ينفعوني. ما غاديش ينفعوني فاش في السيكل دو فونكسيونمون دو لونتربريز ولا السيكل دو فينونسمون دو لونتربريز. دونك انيغليجي كيفاش باش نيغليجيهم خصني اول حاجه نسول راسي فين كاين البوزيشنمون ديال هاد لي موبيليزاسيون en non valeur. دونك اوتوماتيكمون الا مشيت قلبت او نيفو ديال البيلون غادي تلقاها في كوتي اكتيف اي بلو بريسيزامون في لاكتيف immobilisé. ça marche. donc immobilisation en non valeur ça marche. donc شحال عندي فيها 11440 11440 انيغليجي منين من البلاصه اللي لقيتها فيها ça marche. et donc مادام هاد l'immobilisation en non valeur bien sûr هما ديالو صرفت عليهم par départ ça marche. donc غادي نحيدهم منين من الكابيتو بروبر. donc le même montant غيتحيد من الكابيتو بروبر ça va nous donner l'équilibre. je vais garder l'équilibre ça marche. قلنا هادي c'est une opération de retraitement ou bien de redressement. c'est clair. donc je passe pour l'opération de crédit bail. avant de passer au niveau ديال crédit bail بغيتكم عافاكم تصنتوا مزيان هاد لا بارتي هادي. groupe 1 et groupe 3 ça marche. groupe 1 et groupe 3 عندكم la valeur résiduelle. عندكم la valeur résiduelle يعني كتحسبوا الكريدي باي بالفالور ريزيدويال. sinon groupe جوج ما عندكمش الكريدي ما عندكمش ce qu'on appelle الفالور ريزيدويال. donc la valeur résiduelle toujours égale à 0 ça marche. je passe غنمشي نحسب انا الكريدي باي ديالي عادي pour les groupes ولكن ردوا معايا البال groupe جوج ما تحسبوش بالفالور ريزيدويال. يعني ملي نحط ليكواسيون اللي غادي نحطها من دابا شويه ديروا بالكم باللي الفالور ريزيدويال ايغال ا 0. super. donc je passe à une formation complémentaire ça marche. ce qui concerne l'information complémentaire قال لي عندي une machine contractée avec contrat de bail en 2010 par intermédiation de la Banque Populaire sur une durée de 10 ans coûte 300 000 dirhams. une valeur résiduelle est de 20 000 dirhams. c'est clair مزيان. donc غادي نجي هنايا اش غادي ندير. donc قاعده كتقول la valeur d'origine ça marche moins la valeur résiduelle pour groupe 1 et 3 ça marche fois le taux de remboursement ou le taux d'annuité ou le taux d'amortissement. كيفاش كنحسب لو طو دامورتيسمون كيف ما حسبناه في الامورتيسمون عادي او نيفو ديال اس 1 اس 2 يعني كناخذ 100 على لا دوري دو في ولا دوري دو في قال لي هي 10 سنين فاهمين ça marche فوا لا دوري اللي بدوز اللي دوزات عندي هاد لا ماشين مزيان. اشنو قال لي انا قلت لكم بلي ليكزارسيس خدامين في شحال في 2012 خدامين في 2012 ولا ماشين الي اكي في 2010 دونك شحال دوزات هاد لا ماشين دوزات 2010 2011 و 2012 دونك 3 ans وغادي ندير 3. donc القاعده كتقول la valeur d'origine moins la valeur résiduelle fois le taux fois le nombre d'années pour groupe 3 et 1. pour groupe 2 il y a la valeur d'origine fois le taux fois le nombre d'années اللي دوزات عندكم هذيك لا ماشين وكتسد القوس ديال كتعطينا نسينا واحد 100% يعني غنقسموا على 100 لانه هنايا عندنا pourcentage 100 sur 10 تعطينا en pourcentage ça marche ça va nous donner 84 000 dirhams. même chose pour groupe 2 غير هو groupe 2 اش غادي نديرو عوض هاد 20 000 درهم اش غادي نديرو ليها غادي نعوضوها بزيرو ça marche ça va nous donner 90 000 dirhams فاهمين. دونك هادو بجوج كيتسماو هادو هما le cumul
d'annuité ou d'amortissement. Ça marche? هذا هو الكيمول d'amortissement. غادي نحاول ان باش تبان لكم le cumul amortissement. Ça marche? Donc pour les deux. علاش خرج مختلف؟ لان الاولى نقصنا منها الفالور ريزيدويال والثانيه ما درناش منها لا فالور ريزيدويال. Ça marche? Donc il agit بغيت نتريتي pour groupe 1 et 3 ردوا معايا البال. اول حاجه او نيفو د لاكتيف immobilisé قلت كنحط الفالور دوريجين. لا فالور دوريجين عندي او نيفو ديال ليكزيرسيس هي 300,000. غتقولوا لي علاش ما حيتيش الفالور ريزيدويال؟ الفالور ريزيدويال تحسبات بها غير لانويتي. اون فوا كتحسب بها لانويتي ما كتبقاش تخدم بها في البيلون فونكسيونيل، كتريتي لوبيراسيون تيل كيلي، يعني لا ماشين بالحقيقه ديالها. فاهمين؟ اي اش كندير او نيفو ديال الكابيتو بروبر؟ كندير لا سوم دي زانويتي. لا سوم دي زانويتي اوتوماتيكمون بو جروب 3 و 1 هي 84,000 درهم. Ça marche. Au niveau de la tête à long et moyen terme, اش كندير؟ كندير لا ديفيرونس ما بين la valeur d'origine et la somme des annuités. هي 216,000 درهم. مفاهمين؟ مزيان. دونك الى انايا ولا نتوما كنتو في جروب جوج غادي يسيفي انكم تعوضوا 84,000 ب 90,000. Ça va nous donner 210,000. دونك هذا هو الاختلاف اللي غادي يكون ما بينكم وبين جروب 1 و3. دونك ملي تكونوا خدامين معايا وكتراسيو في الطابلو غادي ايطاب باغ ايطاب عافاكم بلاصه الكابيتو بروبر عوض ما تحطوا 84,000 اللي هي خاصه بجروب 1 و3 اللي محيدين من الفالور ريزيدويال غديروا نتوما 90,000. صامارش وتحسبوا عادي ما كاين حتى شي اشكال غيتبدل. دونك انا غادي نرد 84,000 ومن بعد راه غنعطيكم التوتال ديال كل واحد شحال غادي تخرج ليه. صامارش جو باس بور لوبيراسيون الاخرى. واضحين؟ L'opération الاخرى قال لي une créance client étalée sur 16 mois d'un montant de 15,000 dirhams. يعني واحد الكريونس ديال واحد الكليان كانت سالو شي فلوس وقال لي ودي صبر عليا دوز واحد 16 شهر وديك الساعه غادي نجي نخلصك في البركه ديالك. صا مارش. دونك انا عارف بلي لي كريونس كليون كاينين في كيل كونت؟ كاينين في لا كلاس 3. دونك ان دو باس با ان نو، يعني ما يفوتوش 12 شهر، ولكن هاد الكريونس هادي فات 12 شهر، يعني ال ديباس 12 شهر شحال؟ 16 شهر. دونك غادي اش ندير ليها؟ غادي نحيدها من لاكتيف سيركيلون. صا مارش. ونحيدها من سكون ابل من نزيدها بلوتو من فلاكتيف ايموبيليزي. كيفاش؟ يعني غادي نحيد المونطون اللي قال لي اللي هو 15,000 سي جو مو سوفيان بيان. فاهمين؟ نتيقن وي سي 15,000 ونزيدها او نيفو ديال لي كاب لاكتيف ايموبيليزي. صا مارش. ونزيدها او نيفو ديال لاكتيف ايموبيليزي. صا مارش مزيان. جو باس بور لوبيراسيون الاخرى. Kaina, une opération de M. Hamdan a déclaré faillite de son entreprise. Une créance de 1,500 dirhams est devenue irrécouvrable. Si l'Ewan déclara faillite, تنسى له 2,500 درهم. Donc هذيك 2,500 درهم فين كاينه؟ كاينه au niveau ديال les créances ولا لاكتيف سيركولون. دونك حيدات من عندي ما بقاتش ديالتي، يعني مشات لي هذيك الفلوس ما غاداش ترجع. دونك غنحيدها من فلوسي الخاصين اللي هما كابيتو بروبر. دونك كتحيد منين؟ من لاكتيف سيركولون، يعني غادي نحيد moins 2500 من l'actif circulant وغنحيدها حتى من capitaux propres. C'est clair? Je passe. Pour l'écart de conversion actif. L'écart de conversion actif. أنا سبقتو هنايا ولكن غادي نحاولوا نخدموا عليه. Les écarts de conversion actifs ne sont pas couverts par provision. Ça veut dire quoi؟ بلي كاينه une perte latente ولكن ما تكوفراتش par provision. لو كان قال لي il est couvert ما غادي ندير حتى شي interaction. Super. Donc هاد l'écart de conversion actif انا عارفهم كاينين في الكوتي اكتيف ولكن كاينين في جوج البلايص، كاينين في لاكتيف ايموبيليزي وفي لاكتيف سيركيلون. دونك غادي نمشي نقلب اين هما اللي كونسيرني بار لوبيراسيون. هو ما حددش ليا ça marche. دونك غادي نخدم بلي دو l'écart de conversion actif و l'écart de conversion passif l'écart de conversion actif circulant. ça marche. donc 950 و 3560 900 plutôt 3560 pour long terme. 3560 pour long terme يعني l'écart de conversion actif هاد الاولى. ça marche. 3560 plutôt moins 3560 وغادي نقصها حتى من الكابيتو بروبر لان قلنا بيرت لاتون. ça marche.
Ou l'écart de conversion actif élément circulant, غادي نحيدو من l'actif circulant ou bien sûr غادي نحيدو حتى من capitaux propres فيه 950 درهم ناقص 950 درهم ناقص 950 درهم. Ça marche. Je passe pour les dettes de passifs circulants à plus d'un an. Les dettes de passifs circulants à plus d'un an. Ça veut dire quoi? باللي واحد الفورنيسور كيتساني فلوس وقلت ليه صبر عليا. دونك غنمشي نشوفوا لي زوبيراسيون اللي عندي فيها تما. صافاش اشنو عندي؟ انا لي زوبيراسيون اللي نذكر من البيلون من الطابلو دو رودريسمون دو ريكلاسمون راه ديجا كنت موجدهم يعني باش نستغل الوقت باش نبقى مثلا نكتب عاوتاني حيت شويه خوكم ثقيل في السيزي ما عليناش. Une demande pour retarder le délai de notre dette envers nos fournisseurs. Le fournisseur الاول روطارد لنا 7500 درهم sur une durée de 15 mois. يعني دابا حيدنا واحد المونطون ديال الفلوس قال لنا الله يسهل حتى 15 شهر وجيبها ليا ماشي مشكل. شحال 7500 درهم. دونك انا عارف بلي الفورنيسور كاين في الباسيف سيركيلون دونك غنحيدها من الباسيف سيركيلون ومادام قال لي تعاود تجيبها ليا غنردها للتيت الون اي موين تيرم 7500 درهم. Ça marche. Et pour les dettes de passif circulant, اشنو قال لي باللي كاين الفورنيسور الثاني اش قال لي acceptation de non remboursement de 1000 dirham restantes. يعني واحد الكليان واحد الفورنيسور كان كيتسني 1000 درهم هو يمشي عنده قلت ليه عافاك كذا عطل لي هاد الفلوس علاش ما قدرش نخلص ولا شي حاجه ويقول لي سير الله يسامحنا وعليك. دونك لو فات انه قال لي سير الله يسامحنا وعليك اش غادي ندير؟ غادي نمشي للباسيف سيركولون غادي نقص ديك 1000 درهم وفين غنزيدها في جيبي اللي هو لو كابيتو بروبر. Ça marche. Super. Et je viens pour calculer le total ديال البيلون فونكسيونيل بما انني كملت لي زوبيراسيون اللي عندي او نيفو ديال هاد ليكزارسيس. انوتي بيان في الاول عطيت الفرق ما بين جروب 1 و 3 و 2. Ça marche. عطيتو او نيفو ديال اش ديال الكريدي باي. غنجي نعطي لا ديفيرونس الثانيه ما بين الجروب 1 و 2 و 3. مزيان. جروب 1 و 3 هادشي اللي درنا كونسيرنون فو يعني كاع هادشي اللي درنا دابا هنايا الكونسيرن جروب 1 و 3. صا مارش. بور جروب 2 اول حاجه اللي ماشي ديالتكم هي هاد الفالور ريزيدويال. الفالور ريزيدويال ما كتدخلوهاش دونك او نيفو ديال كابيتو بروب غتحطوا 90000. ثاني حاجه لي كريونس و لي ديت لي كريونس و لي ديت ما كتريتيوهمش في البيلون فونكسيونيل. Je répète, les créances et les dettes ne sont pas traitées au niveau du bilan fonctionnel pour le groupe 2. Pour l'écart de conversion, vous attendez toujours la phrase qui dit l'écart de conversion soit ne sont pas ou bien ils sont couverts par provision. إلا سمعتي جملة فيها ne sont pas ou sont couverts هنايا كتدخل. إلا ne sont pas كتريتيها في البيلون فونكسيونيل. إلا ils sont ce qu'on appelle traité par provision ما كدير حتى شي حاجه. اش كيبقى لكم بجروب جوج عندكم كتريتيو غير لامورتيسمون باش تلقاو ليكيليبر لي موبيليزاسيون اون نون فالور والكريدي باي او لي كار دو كونفيرسيون الى تقال لكم. جروب 1 و 3 لا كتريتيو كاع لي زوبيراسيون اللي عندكم هنا او نيفو ديال هاد ليكزارسيس. سي كلار. Donc je passe pour calculer le total de bilan. Le total de bilan هو le montant brut الاولاني plus ou moins les opérations اللي تحت منه. Donc كيفاش ça marche غادي نديرو 870400 ça marche. غادي ندير زائد لهنا ديجا هي ناقص يعني راه غتحسب ليا بناقص. ça marche. زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي ça marche. غتعطينا 1,170,400 1,170,400 ça marche. غنجي لهنايا ça va nous donner l'équilibre au niveau du bilan de 1,504,900 1,504,900 dirhams. Ça marche. بالنسبه للجروب الثاني غتحاولوا انكم تحيدوا هذيك تزيدوا هذيك 20000 ça marche. تحسبوا عليها يعني ما تدخلوش الفالور ريزيدوال يعني غديروا زيرو غتشوفوا شحال غيخرج لكم في ليكيليبر ان شاء الله. دونك اون باس ديريكتومون
pour établir la dernière question, établir le bilan condensé, calculer le fonds de roulement et le besoin de fonds de roulement. Donc هذا هو البيلون كوندونسي فونكسيونيل فيه لي كلاس اللي كاين او نيفو ديال البيلون اكتيف موبيليزي اكتيف سيركولون تريزوري اكتيف كابيتال بروبر تيتالون موين تيرم باسيف سيركولون تريزوري باسيف. دونك غادي نمشي نجيب لي مونطون دريا ما نطلعش عليكم لانه شويه طولنا او نيفو ديال البيلون. نعاود نرجع نقرا البيلون هذا اون جينيرال بالسربه. اشنو كتعني 78 باللي توتال ديال لاكتيف اون جينيرال 78% منه elle concerne l'actif immobilisé. 78% من l'actif ديال هاد l'entreprise elle concerne l'actif immobilisé. Ce qui concerne l'actif circulant كيمثل ليا 19% و trésorerie active كتمثل ليا 3% من l'actif. Ce qui concerne l'entreprise au niveau ديال passif financement permanent ديالها شحال كيمثل ليا 83% اللي 52% concernant les capitaux propres 31% concernant dette à long et moyen terme. انا غادي نحاول من بعد ان شاء الله ندير لكم حلقه خاصه على القراءه ديال هاد لي بورسونتاج وعلى كيفاش ندير لي كومونتير ان شاء الله. لو باسيف سيركيلون كتمثل 16% من الباسيف و تريزوري باسيف كتمثل ليا 1% من الباسيف ديالي. اوتوماتيكمون ديجا تحسب ليا هنايا لو فون دو رولمون اي لو بوزوان دو فون دو رولمون اي لا تريزوري نات ديال ليكزارسيس. Donc besoin de fonds de roulement هو la différence ما بين capitaux propres plus dette à long et moyen terme moins l'actif immobilisé كيف ما كتلاحظوا هي 778,000 زائد 469 و400 ناقص 1,170,400 صا مارش عطاتنا 77,000. غنرجعوا للكومونتير من بعد ان شاء الله ما بغيتش نطول. البوزوان دو فون دو رولمون هو لاكتيف سيركيلون موان الباسيف سيركيلون عطاتنا 37,000 درهم. و تريزوري اكتيف مو تريزوري باسيف عطات تريزوريات ديال 40,000 درهم صا مارش. حتى لهنا غادي نكون ان شاء الله عطيتكم البارتي الاولى ولا 40% من لا نوت او نيفو ديال ليكزامان ديالكم، يعني الحساب ها هو حسبناه. غتبقى لنا ان شاء الله في اكزرسيس ثاني ولا في اون نوتر ايميسيون غادي نحاول انني ما امكن نعطيكم لي كومونتير ونقرا لكم الدراسه الصحيحه او نيفو ديال البيلون فونكسيونيل. من هنا ليبيزود جايه كنقول لكم السلام عليكم.